الهيئة العالمية للإعجاز العلمي في القرآن والسنة تقدم. أحبابي، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأحمد إليكم الله وأصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحب أن أقول بلغة مبسطة وبلغة واضحة: والله من لم يؤمن بهذا الإسلام فقد ألغى عقله. يا أخي، براهين أعظم من الشمس في رابعة النهار يتحدث فيها النبي صلى الله عليه وسلم عن أعماق الأرض. قال في الحديث الأول: إن تحت البحر نارا، وقال في تتمة الحديث: وتحت النار بحرا، وتحت النار بحرا. وتأتي الدراسات الجديدة جدا على بعد 600 كيلومتر. ماذا تقول هذه الدراسات العلمية التي لا يستطيع أحد أن ينكرها؟ تأملوا، من أغرب الاكتشافات العلمية في عام 2014 اكتشاف بحر كبير يبلغ حجمه 3 أضعاف البحار على سطح الأرض. والغريب أن هذا البحر يقع على عمق أكثر من 600 كيلومتر تحت سطح الأرض. ونشر الاكتشاف على صحيفة ديلي ميل البريطانية، ويقول علماء إن هذا البحر يحوي على ماء تم تخزينه قبل ملايين السنين، ومياهه محاطة بطبقات ملتهبة من الصخور، ويعتبر من المشاهد العجيبة على هذه الأرض. لقد أصبح لدينا حقيقة علمية مؤكدة اليوم تقول إن البحار والمحيطات تقبع فوق طبقة رقيقة هي القشرة الأرضية، وتحتها غلاف صخري حار، وتحته طبقة ثالثة ملتهبة وهي المسؤولة عن تدفق الحمم المنصهرة من البراكين، وتحت هذه الطبقة النارية بحر هائل. هذا الاكتشاف الذي قدمه علماء الغرب في القرن 21 كشفه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في القرن 7 الميلادي. قال عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي رواه أبو داود: يا عبد الله، لا تركب البحر إلا حاجا أو معتمرا أو غازيا في سبيل الله، فإن تحت البحر نارا وتحت النار بحرا. فيبقى السؤال المهم: من أين جاء للنبي صلى الله عليه وسلم هذه المعلومة الدقيقة العظيمة؟ أحبتي، من لم يؤمن بهذه البراهين وهذه الحقائق التي يقولها محمد بن عبد الله، والله لو تناطحت الجبال أمامه ما اتعظ. اللهم اجعلنا من المعتبرين.